السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، اليوم مع هذه القطة الرائعة أود أن أتأمل معكم 10 معلومات عن القطط. المعلومة الأولى: هذا الشخير أو هذه الخرخرة، يمكن أن تستمعوا معي. هذه يقول الباحثون سببها أحيانا يكون غير الراحة. أحيانا هذه الخرخرة تكون وسيلة تهدئ بها القطة نفسها. يعني من يهتمون بتربية القطط تكون القطة متوترة وتحتاج إلى أن تخرخر هكذا لكي تهدئ نفسها. فهذه معلومة مهمة بالنسبة لمحبي القطط. كذلك يقول الباحثون عندما تكون القطة متألمة أيضا تستخدم هذه الخرخرة، أو حتى عند الموت. رصدوا بعض القطط تخرخر هكذا عند الموت. الشيء الثاني عن عيون القطط: إنها ترى في الظلام أفضل ب6 مرات من البشر. يعني تخيل هذه الأعين، سبحان الله. لها طبقة عاكسة خلف شبكية أعينها تعزز الرؤية الليلية بشكل مذهل. يعني هي ترى أفضل من البشر في الظلام، وهذا ضروري لاستمرار حياتها. طبعا معلومة أيضا مهمة: لكل قطة بصمة أنف فريدة. يعني هنا لو تأملنا أنف هذه القطة، هذا الأنف، لا تجد قطة أخرى لها نفس بصمة الأنف، سبحان الله. وبالتالي يقول العلماء لا توجد قطتان لهما نفس نمط الأنف تماما. كل قطة لها أنف مختلف. لا أدري القطة التي لديك هل لاحظت هذه الملاحظة؟ أنا أول مرة أقرأها حقيقة. رابعا: مواء القطط موجه فقط للبشر. يعني القطة طبعا عندما تصدر هذا النداء، يقول العلماء نادرا ما تموء لبعضها، لكنها تستخدم المواء كوسيلة تواصل خاصة مع الإنسان، سبحان الله. خامسا: القطط تحلم. هذه معلومة أيضا جديدة بالنسبة لي، أن القطة يمكن أن ترى منامات وترى أحلام، ويظهر ذلك من خلال مرحلة تسمى ريم، هذه حركة العين السريعة. قاسها العلماء وأجروا تجارب، وجدوا أنها تحلم مثل البشر، سبحان الله. هنا يمكن أن أتذكر معكم آية يقول تبارك وتعالى: